كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر. جزاكم الله خيرا. اللهم بسطكم من زمزم إن شاء الله، وحج مبرور إلى بيت الله الحرام. اللهم ارض عنكم، بارك الله فيكم. يا حبيب الله المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة صدقة الماء. فنقول للمتبرعين: جزاكم الله عنا كل خير، وبارك الله فيكم، وكثر الله أمثالكم. وبالمناسبة نتقدم نحن في مركز لواء للنازحين في رفح غربا إلى الإخوة الداعمين وأهل العطاء وأهل الخير إلى هذا المشروع سقيا الماء. بارك الله فيهم وكثر الله من أمثالهم، ونطلب منهم المزيد من الدعم المادي والمعنوي إلى أهلنا في قطاع غزة، وخاصة في مدينة رفح للإخوة النازحين والمشردين والفقراء والمحتاجين. كل الاحترام والشكر، وبارك الله فيكم. داوي صبك وامنحه دوما قربك، من أحبك ملحوظ بعين الله. يا حبيب الله المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. داوي قلبي وامنحه سر القرب. بسم الله الرحمن الرحيم. لما حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. اللهم بارك لفاعل الخير هذا في ماله وعياله، والله مسقيه وارزقه بحجة ويسقى من ماء زمزم. اللهم اغفر ذنوبه وارحم من كل من قائم على هذا دعم المظلومين في مخيمات الشتات في جنوب غزة، في رفح الحبيبة، رفح الصمود. اللهم ثبت ايمانهم وقويهم، واجمعهم مع نبينا على حوض زمزم إن شاء الله رب العالمين، نحن وإياهم في الجنة عند رب العزة. قمرون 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 قمر سيدنا النبي، قمرون وجميل سيدنا النبي. بارك الله في المتبرعين اللي بيجيبوا لنا المي هنا مناطق مقطوعه، وبارك الله فيهم وجزاهم الله كل خير. ان شاء الله ربنا بيسقيهم من ميه زمزم ويعطيهم العافيه. قمر سيدنا النبي.